السلام عليكم. في هاد لا فيديو اللي غنشوفو فيها لي كورب اللي كيتسماو لي زيبيربول. في المقبل شفنا لي بارابول وهما لي كورب ديال لي فونكسيون بولينوميال دو سكوند دوغري. بالنسبه للتيب الثاني ديال لي كورب هما لي زيبيربول، وغيكونوا هما لي كورب ديال لي فونكسيون هوموغرافيك، à savoir les fonctions définies par f de x égale à ax زائد b على cx زائد d. غادي نشوفو بلي لا كورب ديال لي فونكسيون كي سيكري سو لا فورم ax زائد b على cx زائد d peut se déduire à partir ديال لي كورب de la fonction inverse، يعني les fonctions de type g de x égale b de x b على x. دابا غنلاحظوا بلي انه انطلاقا من لا كورب ديال لي فونكسيون ديال بي على اكس ممكن نلقاو لا كورب ديال لي فونكسيون كيتكتب بهذا الشكل هذا. دونك اول حاجه غنبداو بها هو ليتود ديال لو فونكسيون انفيرس ديال الفونكسيون كي سيكري سو لا فورم بي على اكس. غنبداو بالضبط بلا فونكسيون العاديه اللي هي 1 على اكس. دونك on considère la fonction définie par 1 sur x. دونك اول حاجه هي دي اف. دي اف دونك اول اللي خصو يتبدل هو الزيرو مخصوش يكون، دونك هي ار ايطوال اللي نكتبوه على شكل غينو ديزانترفال من موال انفيني حتى لزيرو اونيون زيرو بلس لانفيني. كنلاحظوا بلي ايضا حتى لا فونكسيون راه امبير، دونك ممكن نديرو ليتود ديال الفارياسيون غير سيغ لانترفال زيرو بلس لانفيني، وهنا راه غتكون نفسها، ولكن هنا المهم نبداو بعدا بالكالكول ديال لو طو دو فارياسيون سوا x y appartient r étoile tel que x différent de y. Le taux de variation entre x et y est par définition f de x moins f de y على x moins y اللي غيساوي هو 1 على x ناقص 1 على y على x moins y اللي كتساوي y moins x على x y divisé par x moins y. On simplifie x y moins x مع x moins y كتبقى لنا موان، وغتبقى لنا هي 1 على x x y. دونك pour étudier la variation خصنا نشوفو الاشاره ديال لو طو دو فارياسيون sur les intervalles moins l'infini 0 و 0 plus l'infini. دونك الا كانت عندنا x و y كينتميو لانترفال موان لانفيني 0 غيكون عندنا لو برودوي غيكون بجوج نيجاتيف، لو برودوي غيكون بوزيتيف، لانفيرس بوزيتيف مع الموا تيبقى نيجاتيف. دونك لو طو دو فارياسيون انتر x و y غيكون نيجاتيف. ولا كان x و y كينتميو لانترفال 0 بلس لانفيني لو برودوي راه بوزيتيف، لانفيرس بوزيتيف مع الموا نيجاتيف. دونك في لي دو كا le taux de variation est négatif et donc la fonction est décroissante sur les deux intervalles. Donc نديرو جدول التغيرات لو طابلو دي فارياسيون. نكتبو هنايا x moins l'infini plus l'infini. La fonction n'est pas définie en 0. هنايا نديرو دونك حنا بلاتي هنا عندنا جي، دونك هنا عندنا جي دو اكس جي دو اكريك. دونك لا فونكسيون جي قلنا بلي لقينا ديكرواسونت ني با ديفيني زيرو و ديكرواسونت هو ديال راه عندنا لا فونكسيون راه امبير، دونك راه لا فارياسيون هنا غتكون نفسها هي هنا. بالنسبه لا كوب دونك عندنا هنايا عندنا لا فونكسيون جي décroissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. كيفاش غنرسموها دابا؟ ممكنش نحسبوا لي زيماج ديال لي بوا كاملين،
ولكن غناخدو على كيلكو بوان. ليماج دو 1 سي 1، ليماج دو ريزو 0.5 سي 2، ليماج ديال 0.5 سي 4. نلاحظوا باللي كل ما كنقربوا للزيرو كل ما ليماج كتكبر. دونك لا كورب غيكون بهذا الشكل هذا. عاوتاني لهنايا ليماج ديال 2 سي 0.5، ليماج ديال 4 سي 0.25. دونك لا كورب كتجي بهذا الشكل هذا. غندوزو من هنا، كنلاحظوا باللي كل ما كنقربوا للزيرو ليماج كتكبر، وكل ما عاوتاني خدينا اكس كبيره كل ما ليماج كتقرب للزيرو. كل ما اكس كبر كل ما ان سيغ اكس قرب للزيرو. والفونكسيون حتى هنا نفس الحاجه، ممكن عاوتاني نحسبو او ممكن نستنتجو من لا باريتي. دونك لا فونكسيون امبير لا كورب غيكون سيميتريك بارابور ا لوريجين، دونك غيكون بهذا الشكل حتى هو. وهاد لا كورب اللي تيكونوا بهذا الشكل هذا كيتسماو ايبربول. دونك هذا بالنسبه لا فونكسيون 1 سيغ اكس. الا بغينا نديرو ديال ناقص 1 على اكس، ناقص 1 على اكس كلشي غيتقلب. هنا غتولي غتبقى عندنا اخ اطوال نفسها، هنا كتولي كانت عندنا موان تولي بلس، هنا غيولي كرواسونت غيولي بوزيتيف، غتولي عندنا كرواسونت، ولا كورب غيتقلب غيجي من هاد الجهه هادي. دونك لا كورب ممكن نستنتجو ان الا كانت فونكسيون اف شي حاجه كتساوي ناقص الفونكسيون الاخرى، لي كورب تيكونوا سيميتريك بارابور ا لاكس دي زابسيس. دونك هذا اللي بالحمر ديال لا فونكسيون كي ا اكس اسوسي موان سيغ اكس. هذا بالخضر ديال لا فونكسيون كي ا اكس اسوسي 1 سيغ اكس. هذا بالنسبه لواحد على اكس وناقص واحد على اكس. اون جينيرال الا كانت عندنا لا فونكسيون هي ا سيغ اكس ماشي واحد على اكس، كتبنا نجدو اكس كتساوي ا على اكس، حيث ا ديفيرون دو زيرو. هنا راه لا كورب بنفسو ديال 1 سيغ اكس وديال ناقص على اكس. الفرق كيتبدل واحد شويه ديال لا كورب، ولكن تيبقى المظهر ديالو نفسه. دونك غنديرو ديستانغي سي ا est strictement positif. Le tableau de variation غيكون بهذا الشكل 0. إلا كان a positif la fonction décroissante وهنايا جي. لا كورب تيكون بهذا الشكل هذا. غتيكون سيميتريك بارابور ا زيرو. حنا كنلاحظوا باللي الا كان ا بوزيتيف راه جي دو اكس و اكس عندهم نفس الاشاره. الا كان اكس بوزيتيف حتى ليماج راه بوزيتيف، كان اكس نيجاتيف حتى ليماج راه نيجاتيف. دونك لا كورب كيجي من هنايا على اليمين كيجي الفوق وعلى اليسار كيجي لتحت. هادشي في لوكا كان ا بوزيتيف. الا كان ا سي ا اي نيجاتيف كلشي كيتقلب. لو طابلو دو فارياسيون تيولي هو هذا l'infini 0 plus l'infini, la fonction toujours n'est pas définie en 0, تولي croissante ولا كورب تيكون بدل ما كان في الاول هنا كيولي في هاد الجهه هادي. هنا راه خصنا باش كنحسبو ليماج ديال واحد ديال جوج ديال ناقص واحد ديال جوج وكنحاولو ندوزو بيناتهم. وباش تقدر ترسمو لاكو مزيان خصكم تمرسوا عليه، تخدموا بليزيور فونكسيون. مع المده راه كيولي عندكم كيفاش كترسموا لاكو بعنايه. دونك بالنسبه لا فونكسيون ا سيغ اكس
عندنا دوكا راه كان ا بوزيتيف ديكرواسون تلاقوا بهذا الشكل. كانت ا نيجاتيف لا فونكسيون كتكون كرواسونت وراكوب ها هو كرواسونت. هنا فاش يكون ا نيجاتيف راه جي ديال اكس و اكس يكونوا مختلفين الاشاره، حيت ا نيجاتيف الا كان اكس بوزيتيف راه جي اكس تكون نيجاتيف. دونك انا نلاحظوها ملي كتكون اكس بوزيتيف ليماج كتكون لتحت نيجاتيف، وملي اكس كتكون نيجاتيف ليماج كتكون بوزيتيف. هنا اللي الحوايج اللي خصنا نلاحظوهم هو انه ملي كنقربوا للزيرو ليماج كتمشي اما كتهبط موا لانفيني، عرفتي من هاد الجهه ليماج كتكبر. عرفتي ملي كنمشيو اكس كيكبر ليماج كتقرب للزيرو. كل ما اكس قربات كل ما كبر اكس كل ما ليماج كتقرب للزيرو. وهادشي اللي غنمشيو نشوفو شنو كاين. دونك دابا غنرجعو لا فونكسيون هوموغراف.